لازم الكلوب تربح، ولو شبيبة القيروان تلعب على المانتيان، الكلوب الثاني تلعب على الشامبيونات. فما كاين 3 بوان كاو، والبقية الأطراح الكل اللي لازم يربح، يا تربح يا تربح. اليوم القروان ما زلت لنا سليمان وسطات، بعد تروح الدربيه هذاك ما دام قالها سي فوزي، قالها ما دام قعدت معاكم من توا عنده علاش ما يقعدش فوزي بالزرت هكاك. ان شاء الله ربي يسهل وتسند فريق البطوله، ما نشوف نادي افريقيا في حله جديده. احنا معنا حتى شويه اخر كان نربحوا ونجيبوا 3 بوان نتاعنا باش نكملوا الباركور نتاعنا ان شاء الله، وان شاء الله منتصرين. شكون يماركي اليوم؟ فراس شواط، فراس شواط، فراس شواط. هو لقاء الإصرار على الانتصار بين الإفريقي شبيبة القيروان، الأول للمحافظة على الصدارة، الثاني للخروج من وضعية متأخرة في الترتيب ورفض الخسارة. فقط 10 دقائق لعب، كرة من أسامة بوقرة للسيلي، التوزيع حمزة الخضراوي بالراس على موعد مع الشبكة، يفتتح النتيجة بهدف في وقت مبكر، هو الثاني للخضراوي في 23 مقابلة في البطولة. هدف أفسد الخطة اللي حب يتوخاها البلجيكي لوك إيمايل. الإفريقي ما ترجعش، وصل الضغط، أسامة الشريمي لا يستغل الفرصة رغم وضعيته السانحة لإضافة الهدف الثاني. الإفريقي زاد أيضا في سرعته بتوخي اللعب المباشر، في 3 لمسات كاد يصعب مهمة منافسه بعد توزيعه من أيمن الحرز. فراس شوات وبعد هفوة من محمد أمين لكحل يراوغ يسدد، كورته كانت ضعيفة. جي اس كاو بعد نصف ساعة لعب يخرج من مناطقه الدفاعية، يتحصل على مخالفة. في التنفيذ وبكرة قوية من مجاهد الفتناسي، الحارس مهيب الشامخ يقظ بصعوبة يحول الكرة للركنية. أبناء فوزي البنزرتي يرجعوا من جديد للهجوم، الحارزي من اليمين يوزع، شوات بالراس، أسامة السيلي عطاير يسدد كرة قوية جانبية للمرمى. الشبيبة تواصل قبول اللعب، دفاعها أصبح يمر بفترات صعيبة. حمزة الخضراوي يراوغ يمرر إلى أسامة الشريمي، وفرصة تهديف أخرى تضيع على الإفريقي. النتيجة تبقى 1-0. في ال 45 دقيقة الثانية مدرب جي اس كا لعب ورقتي محمد ريان الحمروني وجيسلان رمضاني بحثا عن العودة في النتيجة. الحمروني أعطاه حركية لهجوم شبيبة القيروان دون جديد، لكن الاندفاع أكثر من الجهتين. المقابلة ما تبقى فيها إلا 8 دقائق في وقت القانوني. عمل فردي كبير، إصرار من حمزة الخضراوي، يراوغ يعطي أسيس لشوات خليه وجه لوجه مع الشبكة. بسهولة شوات يضيف الهدف الثاني لفريقه، يصبح في رصيده 14 هدف وفي أعلى ترتيب الهدافين. الممرن فوزي بنزرتي يعطي بعض الدقائق لكونتي وقديدة يعوضوا الشريمي وشوات. الإفريقي بحث على هدف ثالث قبل ما توفى المقابلة على انتصار يخلي الإفريقي ينفرد بالصدارة. توفى أيضا على روح رياضية كبيرة بين الفرق الاثنين، وبفرحة أكبر من جماهير الإفريقي مع لاعبيه، خاصة وأن فريقهم عمل 19 مقابلة دون هزيمة. أصبح في مرتبة تخلي حظوظه كبيرة لإمكانية التتويج على شرط عدم التعثر في بقية الجولات المتبقية. مكسب باهي كانتصار، مكسب باهي كتأكيد للسلسلة الإيجابية اللي قاعدين نمروا بها في الفترة الأخيرة على مستوى البطولة. 19 مباراة الحمد لله، اليوم النادي الإفريقي ما يعرفش الهزيمة. إن شاء الله نواصلوا على المنوال هذايا، وكما قلت لك يلزم برشا هدوء وتركيز في المرحلة المقبلة. نشكر ملاعبيتي اللي قاتلوا لاخر نفس، لعبنا مباراة دفاعية وهذا السبب اللي خلانا ما نقبلوش برشا بونتوات، ورغم هذا خلقنا فرصتين 3. يوسف تفضل. 4 لقطات عندنا في المقابلة هذه. اللقطة الأولى نشوف هنا هجوم للنادي الإفريقي، توزيع داخل منطقة الجزاء على مستوى القائم الثاني، والتحام بين المدافع والمهاجم. شوفوا من عدة زوايا لم يكن هناك أي مخالفة من لاعب المدافع، فماش حركة واضحة يعني بالأيدي ودفع أو مسك أو جذب، وبالتالي حسن فعال نشوفه من الزوايا الكل، وبالتالي كان قرار
الحكم اشرف الحركاتي وامين بقاير في الفار كان قرار سليم بترك اللاعب يستمر. اللقطه الاولانيه ركنيه للنادي الافريقي وسقوط لاعب، ثم شوفوا سقوط لاعب شبيبه القيروان اولا اللي دفعوا لاعب النادي الافريقي، وبالتالي كان قرار الحكم بمخالفه ضد لاعب النادي الافريقي الثاني اللي كان في منطقه 5 متر و50. شوفوا اللاعب هذاك هو من دفع اللاعب منعه باش ينافس على الكره، وبالتالي بقطع النظر عن اللاعب النادي الافريقي اللي سقط حاليا والالتحام كان مسبوق بمخالفه ضد مهاجم النادي الافريقي، وبالتالي كان قرار سليم باعلان مخالفه لصالح دفاع شبيبه القيروان. لا وجود هنا مخالفه ضربه جزاء بدون من غير ما نتمنى نواصلوا للمرحله المواليه ونشوفوا القرار الفني، وبالتالي قرار سليم باعلان عن مخالفه ضد مهاجم النادي الافريقي. اللقطه المواليه شوفوا هنا هجوم النادي الافريقي وامكانيه التسلل ام لا، نشوفوا واصل اللاعب ثم امكانيه ضرب جزاء ام لا وسقوط المهاجم كيف نشوفوا هنا يعني واعلان عن تسلل من المساعد الثاني. شوفوا اول الهجمه، بالتالي شوفوا هنا التسلل موجود، وبالتالي كان قرار سليم بتطبيق البروتوكول. قاطع النظر عن القرار الفني هنا من وجود ضربه جزاء ام لا، كان مسبوق بتسلل، وبالتالي كان قرار سليم باعلان عن تسلل. اللقطه المواليه هنا تدخل من لاعب النادي الافريقي على لاعب شبيبه القيروان. شوفوا هنا في السيري اعلن عن المخالفه فقط بدون اي يعني قرار تقديمي. شوفوا باسفل الرجل على وجه الرجل بالمسامير الحذاء في منطقه محميه، وبالتالي شوفوا كلا اللاعبين قام بجذب الرجل، وبالتالي هنا اقصى درجه التهور، وبالتالي كان على الحكم اسناد انذار اللاعب النادي الافريقي في هذه الحاله فقط. هذه اللقطه الاخيره في المقابله. واضح، يعطيك صحه يوسف.